وطلعنا من الصين إلى كوريا الشمالية وبطيارتهم، يعني وكان عليهم حصار. والطيارة ما تدري توصل ولا ما توصل، فيها قطع غيار ولا ما فيها قطع غيار. كل هذا احنا مو بالبال، يعني ما ندري حجم الموضوع. المهم طبينا احنا هناك. أي مطار طبيته؟ مطار بيونغ يانغ. مطار صغير. صخة، ماكو طيارات. ماكو احنا طيارة واحدة اللي نزلنا. وتنزل من الطيارة تمشي. ومشينا، كانوا في استقبالنا، وبعدين أخذوا تليفوناتنا، حطوهم بالكياس، حطوهم في المطار في صندوق. احنا على اساس انه مستانسين انه حنصور وكذا ودي، قالوا لنا واصلا ماكو ممنوع التصوير. يعني إيه، اصلا ماكو signal، يعني ما يعني احنا حتى ما كان عندهم system التليفونات يعني.